المجال، في هذا المجال، في هذا المجال. انت باغي تدخل لهذا المجال وانت كتمشي تجرب مجالات، ولكن للاسف الشديد كتلقى راسك انك دائما كتدور في واحد الحلقة مفرغه. شكون فيكم، لا واكدوا لي في les commentaires، ما خدمش واحد المجال وهذا وهذا، اربعة المجالات، خمسة المجالات، وما داروا حتى حاجه؟ شحال فيكم من واحد دخل واحد الفيديو في يوتيوب في نفس المجال، لقى هذا كيقول هضره وهذا تيقول هضره وهذا، تلقى راسك انك داخل في واحد الدوامة اللي ما فاهمهاش، وبطبيعة الحال في النهاية كتحط السلاح وكتقول هذا الشيء ما عطانيش فيه الله، صافي وتتقلب. لا الاخ، لا الاخت، شوف، هذا المجال، مجال العمل على الانترنت، هو مجال، وملي كنهضروا على مجال يعني خاصو قواعد، وهذا قواعد هما ان شاء الله غادي نشرحهم لك. وان شاء الله وانا على يقين الا شفتي هذا الفيديو بهذا la motivation وبهذه الرغبة وكملتي معايا حتى الاخر، انا على يقين بل اكاد اجزم انك غتنجح في اي مجال بغيتي. اي مجال تطيح لك في راسك فهو كيعتمد على هذه القواعد، وفي هذه القواعد غادي نضبطوهم. وان شاء الله الا ما نجحتيش ولا ما درتيش والو بهذا la motivation هذا، اجي عكر ليا، يا هو يكون فاسر، الله يرحم الوالدين، باش ما ينبلش ليا فمي. شوف، اي مجال كيعتمد على قواعد. ما يمكنش اخويا تسوق انت الطيارة ديال البوينغ وانت ما مشيتيش قريتي على دوك البوطونات. ما يمكنش اخويا تقول لي انا technicien ديال المرسيدس، والمرسيدس اخويا ما مشيتيش تعلمتي كيفاش كيخدم الموتور هذا. ما يمكنش. واش انت بغيتي تصاوب طوموبيل انت ما قاري، ما عندكش الادوات؟ وراه هادشي اللي كدير انت ملي كتبغي تدخل لواحد المجال، ملي كتبغي تدخل لواحد المجال وانت ما عندكش la base، راه ما يمكنش دير شي حاجه. فاشنا هي هاد la base؟ غنبداو بوحده بوحده. اول base الاخوان والاخوات، واسمعني الا بغيتي الهضرة المعقول وتزيد تفليه راه ساهل. اول حاجة خاصك دراسة السوق، خاصك تتعلم كيفاش دير دراسة السوق. في اي مجال خاصني نعرف كيفاش ندير l'étude de marché. الا ما كنتيش كتعرف كيفاش دير l'étude de marché ما غاديش تلقى ال niche. وكون بزاف منكم تيجيوني في الله يا خويا شي niche، الله يرحم الوالدين، فهمتي؟ ما كاينش ال niche، كنلقاوها و l'audience كنلقاوها وكلشي كنلقاوه من دراسة السوق. الدراسة السوق شنو هي؟ شوف، هادشي اللي غنشرح لك غير باش نبسط لك، دراسة السوق اعمق بذلك. شوف، شنو هي دراسة السوق؟ مثلا انت بغيتي تبيع واحد ال produit، هذا ال produit اخويا بغيت نبيعو انا مثلا في ميريكان. هذيك ميريكان اللي بغيت نبيع فيها هذاك ال produit، خاصني اولا نعرف بعدا اشنا هي l'audience اللي كثيرة في هذيك ميريكان. مثلا غنعرف مثلا ان فئة الشباب هي الكثيره، الفئة مثلا من 18 سنة او من 20 سنة 30 سنه. مزيان، انا عندي واحد l'audience عارفه هي اللي كثيرة في ميريكان. بغيت نعرف مثلا شنو هما الاهتمامات ديال هاد l'audience. مثلا نلقى ال video games، واخا هاد الناس عزيز عليهم ال video games، على شباب les consoles اللي كيلعبوا بهم، مثلا تلقى انه ال PS 5 هو باش يلعبوا. اذا انا هاد ال PS بديت تنعرف، بداو تيطيحوا لي des niches في راسي، بديت تنعرف ان ممكن نبيع لهم des accessoires ديال ال PS 5، بديت تنعرف انه ممكن انني مثلا انت تهضر على ال print on demand، يعني مثلا شي شخصية او شي لعبه معروفة تيلعبوها هذه الفئة العمرية هي اللي غادي ندير لها مثلا des caractères وغادي نديرها في التيشيرتات نطبعها، نقدر نبيع لهم produit الى غير ذلك. اذا هاني بديت تنحدد l'audience اللي غنخدم فيها. كذلك غادي نعرف واش العيالات هما اللي كيلعبوا بزاف او لا في هذيك l'audience اللي عندي، الا لقيت واش العيالات بزاف ولا الدراري بزاف الى غير ذلك. هذه هي دراسة السوق باش كتعرف شنو. ماشي هذه هي دراسة السوق، هذه غير امتثال بسيط باش تفهم معايا الاهمية ديالها. اذا انا تنعرف ندير دراسة السوق، اذا دراسة السوق غادي ننتقلوا لواحد الحاجة اخرى هي ال copywriting، يعني خصني نعرف كيفاش نقنع هذوك الناس، فين نكتب واحد le message اللي كيبيع ليا او اللي كيدير ليا واحد ال conversion. فانا خصني نمشي من نسالي من هذا ال domaine هذا نمشي نقرا على ال copywriting ونعرف كيفاش نهضر مع الناس. نعطيك مثال بسيط، واش انت le message باش غتقنع من واحد يشري من عندك ولا هذا من الفئة العمريه، الطريقة باش غتهضر من ولد ديال 18 عام حتى 25 عام هي الطريقة اللي غتهضر معاه غتقنع واحد السيد من عمره 40 عام ل 50 عام ولا من 35 عام ل 50 عام، ماشي نفس ال message، ماشي نفس الطريقة باش غادي تقنعه. اذا خاصني نقرا على هذا ال copywriting، حتى هو خاصني نقرا عليه ونضبطو مزيان. انت دابا تتعرف دير دراسة السوق، انت تتعرف دير تكتب لنا واحد ال message اللي هو fort اللي كيدير لنا واحد ال conversion. كتبقى لنا واحد المسالة ثالثة وهي كيفاش غنوصل هذاك le message ديالي. راه واخا تعرف دراسة السوق، واخا تعرف تكتب لنا message قوي، ولكن كتعرف تهضر مع اصحابك راه ما خدامش لينا. انت راك تهضر مع العالم. اذا خصني نوصل ال message ديالي للعالم. كاين جوج الحوايج، الشيء الاخر كله تيبازي على هاد الحوايج. الا تعلمتي هاد جوج الحوايج راه غادي يسهل عليك تعلم حوايج اخرين. اشنا هما؟ هما Facebook Ads و Google Ads. ومن هنا تتولي كتصاوب دوك les stratégies، بحال هذاك السيد اللي كيجي وتيقول لك اختار l'audience ديال 18 سنه، هذاك الشيء اللي كيوريك هو في ديك la vidéo راه normalement خصها تكون معتمدة على دراسة السوق. اذا انا Facebook Ads ملي غنقرا عليها غنمشي نقرا عليها في Meta Blueprint، مدرسه ديال فيسبوك. المرسيدس هي اللي مقرياني الطوموبيلات المرسيدس، ماشي تعلمت عند على يد واحد الحريفي. الحريفي مع احتراماتي الحريفيه كاملين، ماشي هي مدرسه، ماشي انا اللي صوبت هذيك الطوموبيل، هذاك الموتور عارفو اكثر من اي واحد. ان نفس المسالة كاينه Meta Blueprint، غتمشي تقرا على Facebook Ads مزيان، تما غتقرا على les tools، على الادوات، ماشي تتقرا على الاستراتيجيات. كتشوف واحد في الفيديو تيقول لك نختاروا هذه ونديروا هذه ونديروا هذه. علاش نقول هذا؟ لانه انت ملي غادي تولي داير دراسة السوق وانت لقيتي الفئة العمرية هي 20 عام مثلا، انا je dis n'importe quoi، هي 20 عام حتى 30 عام، واش انت غدير 18 عام 20 عام؟ صافي، هذاك الشيء اللي قريتي هنا هو اللي غادي تطبق هنا tout simplement. اذا. غادي نمشي نقرا على les tools تما ونتمكن من الادوات ديال الاشهار اللي كاينين في فيسبوك. مزيان، من بعد غتدخل لجوجل، لانه انت ملي تخرج من ميتا غالبا راك كتدخل لجوجل. وكما قلت، جوجل غتقول لي تيك توك، سناب شات، كلهم كيعتمدوا على نفس هذا الشيء. فجوجل غتمشي تقرا Skillshop. Skillshop مدرسه ديال جوجل كتقريك فابور produits جوجل. غتعرف شنو هو ال search ad، غتعرف شنو هو ال display ad، غادي تعرف بزاف ديال الحوايج. اذا غنمشي نتعلم تما. مزيان، دابا وليتي كتعرف دير دراسة السوق، كتعرف تكومينيكا مع الناس، كتعرف تصاوب لنا واحد ال message قوي. بتبقى لنا نقطة اخيره. هاد النقطة الاخيرة شنو هي؟ هي ضروري اخويا، ضروري اختي تعلم. عرفتي داك الموس السويسري اللي كتخرج منه موس، تورنوفيس، مقص الضفار؟ هو WordPress، حيت هذا ال WordPress تقدر دير به اي حاجه. WordPress تقدر تعلمه في 3 السوايع، 4 السوايع. تعلم les cours اللي كاينين في يوتيوب، دير غير شرح WordPress بالعربية مشروح، فيديو ديال 3 السوايع، 4 السوايع، ماشي فيديو تاع 10 دقائق وماشي فيديو تاع 20 دقيقه. 3 السوايع، 4 السوايع، 5 السوايع، قدمنا تزادوا راه مزيان هذيك. فهذا الموس السويسري اللي قلنا، هذا ال WordPress، تقدر تصاوب به site e-commerce، تقدر تصاوب منه landing، تقدر دير blog، اي حاجه. وبالتالي هاد اللعيبات كاملين الا تعلمتيهم، غتقول لي اي مجال بغيتي تدخل ليه راه غادي تقدر تدخل ليه، لانك تحتاج لهاد المسائل هادي. وهكا هذا هو ال path الصحيح الا كنتي باغي تخدم sur internet. بغيتي تبقى شوف هذا، دخل هذا، دوا في هذه، نقز ليها ومشي لهذا، غتبقى تلقى راسك ديما تدور في حلقة مفرغه. هي كاين الناس اللي كتصدق ليهم، كاينه ظاهره كما كنقول دائما راه كتكون، ولكن هذيك الظاهرة ما تبقاش معك حياتك كامله. تبارك الله عليكم، تهلاو ليا في.